السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفة جديدة من وصفات منى بلوغ. جيت اليوم نجد معكم واحد لي كروكيت ولا الفقاس بواحد الطريقة جد سهلة وبمقادير بسيطة كيف ما العادة. غادي نخليكم مع المقادير وغادي نقول لكم فرجة ممتعة. غادي ندوزو للمقادير ولا لي زانغريديون. هنا عندي 350 غرام ديال الطحين و 350 غرام دو فارين. عندي كاس ديال العنبه ديال السكر سنيده ولا 125 غرام دو سكر سمول. عندي 12 سنتيلتر ديال الزيت و 12 سنتيلتر دو لويل. عندي رشه ديال الملحه و ان بو د سيل. غادي نحتاج كذلك 3 ديال البيضات 3 زو، واحد الخميره ديال الحلوى، واحد ان ساشي دو لوفر شيميك، واحد ساشي ديال السكر فانيي. هنا كندير هادوك جوج ديال البيضات مع واحد الصفر بحال هكذا. هنا درت جوج بيضات، غادي نزيد معاها البيض ديال البيض، سمحوا لي. الصفر غادي نخليه كما قلت لكم. هنا درت جوج بيضات مع واحد البيض ديال البيض. جي مي 2 زو افيك ان بلون دوف باردون، وداك الصفر خليته هنايا في زلافه. غادي نزيد رشه ديال الملح، جي راجوت ان بو د سيل. غادي ندير معاه السكر ولا لو سكر. غندير داك الساشي د الفاني. هكذا غادي نزيد الزيت. هاد لي كروكيت ولا الفقاس كيتقاد دغيا دغيا، ما فيهش بزاف ديال المقادير وكيوجد دغيا. غادي نزيد الطحين، قلنا 350 غرام ولا 350 غرام ديال الطحين مع الخماره. هذيك ساشي د لوفر شيميك بحال هكذا. باقي الطحين صافي، وكنبقى نجمع فيه. غادي نجيب هذا حسن باش يجمع ليا العجينه بحال هكذا. العجينه كتكون كتلصق، لا بات سي نورمال qu'elle colle dans les mains ou dans les doigts pardon. صافي هنا جمعتها. غادي ندهنها بشويه ديال الزيت باش تسهل ليا المأموريه، باش نقدر نديرهم طوال بحال هكذا. غادي ندهن شويه بالزيت بحال هكا. هنا كنجيب الصينيه ولا اللي غادي يدخل الفران. غادي نقسم داك العجينه على جوج. غادي نوريكم. كنهز العجينه بحال هكا، كتكون كتلصق. كنخدمها بيديا، كنديرها هنا، كنبقى نقاد بيدي. غادي نزيد شويه ديال الزيت في اليد ديالي. جو برون ان بو دويل pour bien la travailler. وكنبقى كناخذها بحال هكا
بحال هكا. صافي وغادي ندير الثانيه بحال هكا. صافي كنبقى نقاد فيهم بحال هكا. فوالا هاد اللحظه هادي كنكون مشعله الفران. faut allumer le four à 180. صافي دابا غادي ندهنهم بداك الصفر البيض. غادي نزيد له شويه ديال الكاكاو. لا لو جون داف je vais lui rajouter un peu de cacao en poudre بحال هكا. صافي كندهن بها، كندهن بحال هكا. كيطيبوا دغيا دغيا وما فيهمش بزاف ديال المقادير كما قلت لكم، وكيجيو بنان كيف ما العاده. هنا كنجي نزوقهم. بالنسبه لي انا كندير بحال هكا، كناخذ هاد الجهه هادي كنبقى كنستعملها، وغادي نجي للجهه الاخرى كنغاير وكندير بحال هكا. فوالا صافي غادي ندير كذلك الاخرى. شوفوا واش كتشوفوا مزيان. صافي كنستمر. كندير هكذاك. صافي وغادي ندخلهم الفران. صافي هما خرجتهم الفران، يجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نخليه يبرد واحد شويه وغادي نبدا التقطيع ديالو. غادي نوريكم النتيجه الاخيره. هنا غادي نبدا نقطع فيه. خليته حتى برد شويه. Je l'ai laissé refroidir un petit peu avant de commencer à le couper. هاد المقادير اللي عطيتكم كيخرجوا واحد الكميه كبيره. صافي كنبقى نقطع حتى نكمل. غادي نوريكم. كيجي بحال هكذا. تقدروا تخليوه بحال هكا هشيش وتاكلوه، ولا تقدروا تحمروه في الفران باش يعطيكم بحال الفقاص. بالنسبه كان معوجة جوج، واحد غادي نخليه رطب بحال هكا الوالده، وواحد اخر هذا ثاني غادي نحمرو في الفران باش يعطيني الشكل ديال الفقاص. كيجي بنين وهشيش كيف ما شفتوا، كيتوجد دغيا دغيا، ما فيه لا تماره لا حتى شي حاجه، وما كياخذش معنا الوقت.
تقدروا ديروا فيه الشكلاط، تقدروا ديروا اللي بغيتو. Vous pouvez le laisser comme ça puis le manger ou vous pouvez le rentrer au four, le remettre au four. هنا غادي نبدا نحطهم في هاد اللاطه ديال الفران باش غادي يدخل. كما قلت لكم انا هاد الشكل هذا بغيت نحمرو باش يعطيني شكل ديال الفقاس. هاد الكميه اللي عطيتكم ديال المقادير كتخرج كميه لا باس بها. صافي غادي نحمرهم من 2 جوايه وغادي نقدم لكم الشكل النهائي. صافي الفقاس ولا لي كروكيت منين كملتهم كما قلت لكم الشكل الاول خليته هكا، اما الشكل الثاني دخلته الفران باش كيتحمر وكيجي محمر مقرمش. نتمنى هاد الوصفه ديال هاد الفقاس يكون نال اعجابكم. انا قدمته مع كاس ديال اتاي وغادي نقول لكم ارا بالراحه وبالصحه وبالراحه.